الخروف ذكره الكبش وأنثاه النعجة، يتربى الخراف في المنازل والمزارع، ويستخدم صوف وجلد الخراف في صناعة الملابس والأحذية. لحوم الخروف فيه فوائد عديدة. كبد الخروف هو أكثر الأعضاء غني بالبروتين والحديد العضوي، وتناوله مهما بالنسبة للأشخاص الذين يعانون من فقر الدم، كما أنه غني بفيتامين A و D. الكليتان من الأعضاء الغنية كذلك بالبروتين والمواد المعدنية. القلب به ألياف طويلة وسميكة، وفي قلبه عموما نسبة متوسطة من البروتين والمواد الدهنية. المخ فهو سهل الهضم، وبه كميات كبيرة من الفوسفور، مفيد جدا للعظام، وبه نسبة جيدة من فيتامين د. أنواع الغنم لإنتاج الحليب. أغنام اللاكوان الفرنسية، وهي السلالة الأشهر في العالم المختصة في إنتاج الحليب. أغنام الفريزيان البريطانية، وهي سلالة بريطانية. أغنام الكيوس، ويتم تربيتها في بلدان الخليج العربي. أغنام العساف. أغنام العواس تشتهر في بلاد الشام بتربية هذا النوع من الغنم، وانتشرت في الكثير من البلدان الخليجية. أنواع الغنم لإنتاج اللحم. أغنام السيوفليك البريطانية، وهو نوع من الغنم المنتج للحم، وتمتاز نوع أغنام السيوفليك بقدرتها العالية كذلك على ولادة التوأم. أغنام التكسيل. يعود أصل أغنام التكسيل إلى هولندا، وتمتاز بتكوين عضلاتها المميزة وقلة احتوائها للشحوم. سلالة الصرد المغربية، وهي من السلالات المميزة في إنتاج اللحوم، كما تمتاز بقدرتها على المشي لمسافات طويلة. سلالة أولاد جلال الجزائرية، وهي أغنام بيضاء بالكامل، وتوجد في الجهة الشرقية من المغرب على الحدود الجزائرية. سلالة بني كيل المغربية، تتواجد بالجهة الشرقية من المغرب وبعض من مناطق الجزائر، حيث تتميز بجودة لحومها ومذاقها الجميل، كما تتكيف مع الأوضاع المناخية القاسية. أغنام الرحمن المصرية، أغنام شبه الجزيرة العربية. أغنام الدمان المغربية، وهي نوع من الأغنام الأكثر شهرة بالتوأم، وتتأقلم جيدا مع المناخ الحار، حيث يمكن تربيتها في الواحات وسط الصحراء. أنواع الغنم لإنتاج الصوف. الميرنو الاسترالي، وهي من أشهر السلالات لتربية الصوف، وهذا النوع من الغنم يتكيف مع المناخ البارد.